وجالنا الاكس ار اللون الجميل ده، وعايزين نحافظ على نفس لون الجهاز وما يختلفش ونرجعه له زي ما طالع من الكرتون. نتابع مع بعض ان شاء الله. هنعمله بدون ما نفك الجهاز على ماكينة الليزر. حددنا الجهاز على ماكينة الليزر وهنبدأ بسم الله. بدون ما نفك الجهاز وهيرجع ان شاء الله، والكسور دي كلها هتروح. شايفين الليزر يتفادى القطع عشان ما يخربش اي شيء منها. الشكل النهائي بفضل الله بدون ما نفك الجهاز.